انا هون، هون انا ابن عمي. يا ابي هدى، فوتي على غرفتك اوام. حاضر يا ابي. عجبك شو مساوي ابنك مع بنت ابو عصام؟ شو ساوى؟ ولك ابو عصام كمشن على باب البيت عم يحكي مع المستوره بنته. بدي اتقطع انا على هالفصل. روح ابن عمي اعتذر منه. ولك شو بدي اقول له؟ شو بدي اقول له؟ قل له لا تواخذنا، سامحنا على العملة اللي عملها ابننا مع بنتها، نحن اللي ما عرفنا نربي. كمان انت الحق عليك ابن عمي. انا؟ ولك بشو الحق علي؟ بشو؟ يعني طولنا كثير لهلا ما خطبنا له اياها. ولك ما بتعرفي شو صار مشاكل بالحاره؟ يا رجال شو دخل مشاكل الحارة بجوازة ابنك؟ كل المشاكل اللي صايرة بالحاره ما بتهمك، ولا بس بدك تدافع عنه؟ والله يا رجال مو هيك قصدي. هلا صرت انا المذنب وابنك بشير ما دخله؟ روق ابن عمي روق. وشو سويت مع بشير؟ ما سويت معه شيء، ما حبيت هينة قدام شغيلة الفرن، بس انا بورجيه،